رسول الزهراء زهراء دفاع بشست زهراء اگر خدای طرف نے اجازہ یود نگی فرق پلسی اجازہ مرگوس بھی یری زهراء یرستوی حرمات یری کل اجازہ طلب زهراء زهراء احترام من زهراء يستغو رسول الله شهيد زوز زمس من زل هجوم كسبت سولج العديد اگر سقيم بملاعين كن الزهراء يستغول لم تصف النخل مقاي حسيني لم تنجبل ويا زهراء حسيني دين كنت عن ريال شرجبل ويا زهراء رسول يوسف السلام عليكم يا أهل بيت النبوة درب استوينك بين دردي والزهرة في شرق يتفذر سداب الأنبياء السلام عليك يا متى يا رسول الله يدك سداب الأنبياء اللهم عجل وفاتي سريعا يدك سداب الأنبياء مهدي أدركني مهدي مهدي زهراء مبارك رمون نلق شرطا جرعة مغس في النار كربلاء يا حسيني يتيم كل رمون لم سلمت بالولا زهراء كل بقايا الحسيني يتيم كل الشجر كتم لفنا ترغشن نتفوت الدلال نتنا مهرم جسمك الأفضل الكلام زهراء علي مرتزا يا زهراء مظلومية علي مظلومية علي يأخذ وقتك حسنين وزينبين زهراء قبل زيارة ذكر چیز يا الله يا الله لا حسنين وزينبين ينتس فرياد كتبنها فتمس كن خاتا شبريات بوزا مبادا دشمن لينتي مسكت بوزهرا علي مرتزا الزهراء لغسل تمات عتبان قل الزرد انساني سمير رشبتك الزخم كتشلا انسان لحسن ما مشكل شجين زهراء يقول وسلطان سعلي زمن وسيد بن حسن صبر بود حسين صبر بود يدفع اسماء الزرد يدفع ملتهم عليس سيقول ارتلنا خد بود الفرياد باللبس يا زهراء نجد لمولا فرياد بلسا سيدت فرح اسمع اسمع زهراء يرسمك الشخص الاسماء زهراء يرسمك
علي قايلات حسن كود زينب كود ودابالا حسن حسين زهرا تابوت قلقس بنا زهراس كفن يغلط في صبرا الشبل إلا سنارا ولا علي شوفوا بس عسل الزهراء بدل قدام فرشتون السجدة لسر لليوت عن شيء لاهي لزلزل يا الله جنان احترام جد عليز حسن حسين برمنا بعرف صدقه علي كربلاء حسين الدين سال سكينة حسين السربت بالغرب والابيض سكينة حسين تابوت جدا بارشفر لك تعزيانا كريوات حسين ديالك تعزيانا شاربات أرباب وقاتل الزردها شمر ملعون سامحات تعزيانا حسين في علاقة تملا حسين ازدوة شلت بس سكينة برول الشمر الشبت حسين برمبرنا سكينة فوت ببلا أرباب مقاتل الزرد شمر حسين سرد رب الصلاة حسين والقوم تعزيانا شاربا يا حسين عبر بارا لجولة تزيان حسن لطاقت ولو سبيل بلزم سجو هي مرتزاز كالزهراء بقية نتحن توبا نتفضانا صدايا أبا الحسن إلي زهراء قرب بين رسولك يغلق بيس زهراء شيل سكرس يا رسول الله يا رعمانك زهراء سلامة ملوز فاستغفرها الحال زهراء حالته يا رشجي يوم الكسا يا رسول الله يا أمة الزهراء لك يا رسول الله آخرين من الالتماس الدعاء إن شاء الله بعد أربع من يقول يزن قلبته علي دابن زهراء وسبل جيتكو في أنه يغلو محراب يغلو علي يدفع بعض النقول عمار بن ياسر بعض النقول سلمان فارسي هو علي مرتضى مسجد محراب عرض بن علي جان يرين يتيم كل أول سنين علي رمز كرش علي زل سلمان زهراء علي نيترى من علي نمس المكسو يا علي تجارنا يوم المجال علي حال علي ملزم خنا تشتون نمي نغز بكرك زينب هوي سنسيبزا بكرك كل سم عزم هوي سنسيبزا زينب سند كلثوم سند حسن سند هاشم وشمد تسلات دمد حسين بوممت علي زهراء وسيد بإيدي يمد حسين علي شجاع عدل جلال يمد نيامين ذوالفقار بيد مدينة قليل قرد حسين قريد حسين زلل علي زلل بحسين قرب قيانوب علي لجدهم حسين زهراء قبر بقمس عرس بتسوم في زجان زينب يرى يوم انتظار يبني يوسف
عسل gidiyoruz Kulsum'a gidiyoruz Yarana takayot sizi Hüseyin'e ziyari Sine kan yektam adet yod Yaranma yomana Hüseyin Yarab zalle ya Hüseyin Hüseyin Hüseyin